إني أسألك صبر الشاكرين لك وعمل الخائفين منك ويقين العابدين لك. اللهم أنت العلي العظيم وأنا عبدك البائس الفقير. أنت الغني الحميد وأنا العبد الدليل. اللهم صل على محمد وآله وامنن بغناك على فقري وبحلمك على جهلي وبقوتك على ضعفي يا قوي يا عزيز. اللهم صل على محمد وآله الأوصياء المرضين واكفني ما أهمني من أمر الدنيا والآخرة يا أرحم